बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान रहम करने वाला है। अल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम बिल-लैलि वन-नहारि सिर्रन व आलानिय्यति फ़लहुम अज्रुहुम इंदा रब्बिहिम वला ख़ौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। الذين يقولون ربنا لا يأكلون إلا كما يأكل الذين يتخذه الشيطان من مس ذلك بأنهم قالوا إنما بيوه مثل الرب وأهل الله البيع وحرام رب فمن جاء موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يحمق الله رب ويا ربي وربي رب الصدقات والله لا يحب كل كفر أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وزوروا ما بقي من رب وإن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة فإن صدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. يا أيها الذين آمنوا إذا تدين دين إلى أجل مسمى فاكتبوا وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأبى كاتب أن يكتب كما أمله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ويحذر منه شيئا وإن كان الذي عليه الحق سفيها أو سفيها أو لا يستطيع أن يملكه فليوليه بالعدل واستشهدوا شاهدين من رجالكم فإن لم يكونوا رجلين فرجل وامرأة ممن ترضون من الشهداء أن تضلوا إحداهم فتذكروا إحداهما الأخرى وليعلم الشهداء إذا ما عدوا ولا تسمعوا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقيموا الشهادة وأدنى ألا تعلموا إلا أن تكونوا تجهات حاضرات تعذروا بينهم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وشاهدوا إذا تماتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بربكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.